مبروك فوز النصر، واعتقادي انه مش فقط فوز، النتيجه الكبيره على الاقل تعطي اطمئنان للاعبين وايضا للمدرب مثل كاسترو. النقطه الثانيه وجود بروزوفيتش واوتافيو، ادوارهم تغيرت. سابقا كان يضع عبد الله الخيبري والحريه من له لبروزوفيتش واوتافيو، لهم الحريه يهاجمون مع ماني، مع رونالدو، مع عبد الرحمن غريب. حلو. الان اختلف الوضع، اصبح بروزوفيتش واوتافيو اثنين محاور قريبين من بعض. من اللي يهاجم سامي النجعي، ماني، غريب مع رونالدو، فاثنين متمركزين في وسط الملعب. الشيء المهم ما تقدر تخلي بروزوفيتش لحاله محور، ما تقدر. طبيعته لاعب حركي، يتحرك كثير، يهاجم، يضغط على الخصم. فبما انه يضغط ويهاجم بروزوفيتش لازم يكون معه واحد محور، فهو ثبت اوتافيو. يعني احيانا يهاجم بروزوفيتش او يضغط بروزوفيتش، من اللي يتاخر مكانه يتاخر من اوتافيو. احيانا يهاجم اوتافيو، من يبقى بروزوفيتش. هنا تقدر تلعب بروزوفيتش مركزه الاساسي، تخليه محور 6 ولكن يكون معه محور ثاني بجانبه، تبادل الادوار. هنا تقدر تستفيد من بروزوفيتش اذا كنت بتلعبه مركزه الاساسي. والدليل هدف النصر الاول. هدف النصر الاول اوتافيو استلم الكوره، لكن من اللي يتحرك داخل 18؟ من اللي هاجم بروزوفيتش، صار معه مضايقه مع المدافع واعطى التمرير اوتافيو وبالنهايه هدف. شوف التبادل الادوار، يهاجم بروزوفيتش يتاخر اوتافيو، وهذا هو الصحيح عشان تقدر تستفيد من بروزوفيتش. الشيء المهم، الكلام ليس على بروزوفيتش وليس على اوتافيو، الكلام على سامي النجعي. انا اعرف ان الكوره مع اوتافيو ومع بروزوفيتش من اللي امامهم سامي النجعي. سامي هو اللي يهاجم، هو المعني في التسجيل، معني في صناعه الفرص، تصنع الماني، تصنع رونالدو، تصنع عبد الرحمن غريب، تحرك الفريق هجوميا. لكن سامي ليس قوي من الناحيه، لاعب جيد، هو سامي الناس لاعب صاحب لمسه، تعطيه مرر على طول، هذا سامي. لكن اللاعب اللي ياخذ الاول وياخذ الثاني، يراوغ للمرمى ويصنع ويسجل ويسدد، لا، ليس لاعب قوي. فهنا في هالمركز فيه معاناه. لكن سامي على الاقل مطلوب منه انه على الاقل يحاول ان يعطيك الادوار الهجوميه سامي. ولكن سامي امام الطائي ما كان في مستواه المتوقع على الاقل يعني. فبالتالي شفنا سحب الكاسترو سامي النجعي الشوط الثاني. اكثر تخوف وما زال مزعج هو الجانب الدفاعي. يعني حتى لقطه وسبينا اللي صار في كرت احمر على لاعب الطائي، كوره طويله، يعني كوره مكشوفه. انا كمدافع كوره طويله مكشوفه وتلعب خلف المدافعين وينفرد. نفترض ان وسبينا ما طلع، ينفرد المهاجم لحاله. احنا 4 مدافعين، وش قاعد يسوي؟ ما زال الجانب الدفاعي في النصر ما زال في شك. يعني اعتقادي الكل متخوف، الجماهير خصوصا متخوف النصر دفاعيا. يعني احنا ممكن نسجل اهداف، لكن باي لحظه ممكن نستقبل اهداف. يعني الطائي مثلا الشوط الاول، صحيح النصر سيطر الشوط الاول، النصر على المباراه حتى الشوط الثاني، لكن الطائي جالس يصل مرماك وسجل هدف التعادل من لا شيء باقل مجهود، سجل عليك. هذا هو المزعج. لكن استمرارك على موضوع فقط في الجانب الدفاعي، على موضوع انه الفريق احيانا كوره طويله يضرب مدافعينك وينفرد المهاجم، وتكررت عليه كثير هالموسم هذا. فالجانب الدفاعي لازم يتحسن وانت بتقابل ابها، ضمك اقوى وعلى ارضه، وتتقابل الهلال في نصف النهائي في كاس الملك، في نصف النهائي في مباراه السوبر. فالجانب الدفاعي لازم يتحسن في الجانب الدفاعي، وخصوصا 4 مدافعين. لازم في لاعب قائد يوجه كوره مع المرمى، مثلا تلعب الكوره الطويله، من اللي يطلع بالكوره الطويله؟ من المدافع يكون متاخر، وشلون المدافعين يكونوا متاخرين شوي تخلي المهاجم امامك. الجانب الدفاعي ما زال في مشكله، ولا في حد يتكلم ولا في حد يتواصل مع ابدا. يكتشف ان المهاجم منفرد، فالمدافعين لازم يتواصلون، وسبينا ايضا مطالب ان يوجه ايضا المدافعين. النقطه المهمه ايضا ارجع للنصر. النصر عشان يسجل على الطائي، وش اسلوب النصر؟ الكرات القصيره، تمريره هنا، تحافظ على كورتك وقت اطول حتى تصل مرمى الخصم وتسجل. هذه طريقه النصر. لكن بهاجم وتمريره خاطئه ترجع علينا، وبهاجم بسرع، بخلي الهجمه بسرعه. يعني هنا كرات مقطوعه، تمرير خاطئ. بروزوفيتش يحب الكرات القصيره والهدوء، الاثنين منهم لاعبينك، فلازم تلعب بالاسلوب اللي يناسبه. وشوفنا اهداف النصر امام الطائي. يعطيكم العافيه والتوفيق، نلتقي ان شاء الله على خير. مع السلامه.